السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل في الدرس ديال أولى إعدادي دولي. في هذا الدرس هذا درنا الفيديو الأول كهضرنا فيه على لو بريزم دوا. الفيديو الثاني غادي ندورو عليه فيه على لو سيلاندر دو ريفوليسيون، يعني الدرس فيه جوج، فيه لو بريزم دوا اي فيه لو سيلاندر دو ريفوليسيون. في هذا الفيديو هذا غادي نديرو ثلاثة المراحل في هذا لو سيلاندر دو ريفوليسيون. غنشوفو أول حاجة لا ديفينيسيون، ومن بعد نشوفوا لو باترون دان سيلاندر دو ريفوليسيون، ومن بعد نشوفوا ليغ لاتيرال اي ليغ توتال اي لو فوليم دان سيلاندر دو ريفوليسيون. نبداو بلا ديفينيسيون. عندنا ان سيلاندر دو ريفوليسيون est un solide qui a un cylindre de révolution. الأسطوانة القائمة هي واحد المجسم شنو عنده؟ هي في الأول كونديسيون الأول دو فاس سيبيربوزابل كي سون دي ديسك، عنده قاعدتان قابلتان للتطابق هما سون دي ديسك. يعني هنايا عندنا هذه قاعدة، هذه باز وهذه باز. سون دي ديسك هما على شكل قرص، إذا لي باز هما هذه باز وهذه باز. هاد كي سون دي ديسك سي فاس سون تابولي باز دو سيلاندر، هما تيتسموا باز دو سيلاندر حنسميوهم سون باراليل. اذا هاد لي دو ديسك هادو خصهم يكونوا باراليل، ما يكونش عندنا واحد ديسك مثلا هكا الاخر غادي هكا، اذا خصهم يكونوا باراليل. دابا نشوفوا الكونديسيون الثاني، قال لك لا سيرفاس لاتيرال اي كوب سي ان ريكتونغل سون رول اوتور دي باز. هاد السيرفاس لاتيرال، هاد المساحه الجانبيه هذه هي واحد المستطيل هو اللي داير على هاد لو سيلاندر. اذا غادي ناخذ واحد المثال، واحد الاوبجي تنستعملو حنايا دائما، ها هو ياك، هذا سيلاندر دو ريفوليسيون هو هذا. دونك لي باز ديالو ها هما راه باينين، عندنا هنايا عندنا ان ديسك وهنايا عندنا ان ديسك سون باراليل. دابا فاس لاتيرال هي ريكتونغل، اذا هذا مثلا ها هو ريكتونغل وغادي يدور، ها هو ريكتونغل غادي يدور على هاد لي باز بجوج. هاو شوف، غادي نبداو مثلا من هنايا، غادي نبقاو غاديين وغادي يدور على الشكل كامل. دونك فاس لاتيرال كي دايره عباره عن مستطيل ايتا ريكتونغل صافي. دونك هنايا هذا سيرفاس لاتيرال، سيرفاس لاتيرال قلنا سيرفاس لاتيرال شنو هي؟ سيرفاس لاتيرال هي عباره عن مستطيل. هذا اللي من هنا حتى الفوق تيتسمى، هذا هو لا هوتور، لا هوتور، وهذا راه باين شنو هو، هذا هو لو غايون صافي. دونك الامور الاساسيه دو باز سيبيربوزابل سون دي ديسك. عندنا هنايا سيرفاس لاتيرال هو ايتا ريكتونغل اللي نقدروا ندوروا على هاد لي دو ديسك، وعندنا هنايا لا هوتور نقدروا بالضبط هو من نقطه من المركز الاول، من السونتر الاول ديال لو ديسك الاول حتى لو سونتر الثاني ديال لو ديسك الثاني صافي، ديال لي دو باز. هذه هي الامور الاساسيه في لا ديفينيسيون. دابا غادي نشوفوا لو باترون، داك النشر الا بغينا ننشروا هاد لو سيلاندر دو ريفوليسيون، البارتي الثانيه ديال الفيديو. دابا غادي نشوفوا في هاد البارتي الثانيه ديال هاد الفيديو هادي، غادي نشوفوا باترون دان سيلاندر دو ريفوليسيون. المهم تيكون عندنا واحد سيلاندر دو ريفوليسيون، ها هو واحد الاسطوانه اللي تيهمنا هو هاد لا هوتور وهاد لو غايون، هادو مهمين بزاف. دونك اول خطوه اون فا كونستروير ان ريكتونغل، تنرسمو واحد المستطيل عنده دو ديمونسيون. لي ديمونسيون ديالو شنو فيهم؟ واحد فيه لا هوتور وواحد فيه لو بيريمتر دو باز. غادي نشرح لكم كيفاش هاد لو بيريمتر دو باز. دابا هنايا عندنا لا هوتور هذا، اذا نعاودو نرسمو هاد لا هوتور هذا، مثلا نديرو واحد العلامه ديال التقايس هنا باش نحافظو عليها. اذا تنعاودو نرسمو داك لا هوتور اللي كاين تما بالضبط صافي. ريكتونغل كلشي تيعرف يرسم ريكتونغل صافي، ما كاينش مشكل في هذا ريكتونغل، كلشي غادي يعرف يرسم مستطيل. طريقه باش ترسمو حاجه بسيطه، تستعملو ليكير
ولا تستعملوا المربعات ديال التفاح. ترسم انا تنوريكم غير الطريقه ديال الرسم فقط. هنايا نرسم بالتقريب. اذا غادي نحافظ على هذه العلامه ديال التقايس هذه، يعني خصها تكون هنا. دابا حنا عرفنا مثلا هذا لارجور، خصنا نشوفوا اللونغور. شفنا العرض، دابا نشوفوا مثلا الطول. هذا الطول هذا اذا شنو غادي يكون فيه لو بيريمتر دو باز. ملي تيكون عندنا ان ديسك، داك لو بيريمتر دو باز شحال يساوي؟ شفنا في الدرس ديال لو سيركل بان تيساوي 2 فوا بي فوا ار. دونك هاد من هاد النقطة حتى لهاد النقطة، هاد الطول هذا خصو يكون تيساوي 2 فوا بي فوا ار. إذا خصنا نحسبو 2 فوا بي فوا ار، داك ار تيكون عندنا مثلا عندنا ار ايكال 3 سنتيمتر ولا 4 سنتيمتر، تنعوضو هنايا. يعني هاد المسافة هادي اللي هنايا خصها، هاد المسافة هادي من الأول حتى الأخير، ها هي هاد المسافة هادي غيكون فيها لو بيريمتر دو باز. إذا لو بيريمتر دو باز بالضبط 2 فوا بي فوا ار، هذا هو لو بيريمتر دو باز. إذا هنايا هاد لي دو باز، وحدة اللي نديرو في هاد الجهة، وحدة اللي نديرو في هاد الجهة. إذا خصنا نحافظو فقط على لو غايون، خصنا نكونو عارفين لو غايون شحال كاين هنايا، نحافظو على داك لو غايون ونحاولو نرسموه صافي. ما نغيروش هاد لو غايون هذا، ما نغيروش مسافة. وما تندير دابا هنا غير التقريب، غير باش نوريكم الطريقة كيفاش ترسمو صافي. هذا خصو يكون هو لا طونجون ديال هاد لو سيركل هادي، يعني خصو يكون لاماس صافي. ها لو سيركل الاولى، حنا هادشي راه غير بالتقريب، لكن خصو يكون هاد لو بيريمتر ديال هاد لو سيركل هادي خصو يكون هو المسافه اللي كاينه من هنا لهنا. دونك ها هو صافي. حنايا شفنا الطريقه. نتوما ديك الساعه ملي تيكون مثلا عندنا في شي تمرين تيكون عندنا مثلا لوغايو شحال باش نعرفو شحال ترسمو. انا هنايا وريت كاين الطريقه كيفاش. اذا ديك لوغايو فاش ينفعنا؟ تينفعنا باش نحسبو هاد المسافه هادي من هنا لهنا، خصها تكون 2 فوا بي فوا ار. تنفعنا كذلك باش نرسمو هاد لو سيركل هادي صافي. هنايا ها لا باز الاولى، لا باز الثانيه، تنجمعهم تيدور عليه. هذا المسافه ماشي بالضبط، بالتقريب. نتوما ديك الساعه ملي تبغيو ترسموا مثلا عندكم قياسات ترسموها بالضبط. غير اللي مهم هنايا، هنا عندنا لا هوتور، وهنا عندنا 2 فوا بي فوا ار يعني لو بيريمتر دو باز، وهنا عندنا 2 ديسك. دابا غادي ندوزو للمرحله الثالثه في هاد لا فيديو هادي، هي ليغ لاتيرال اي ليغ توتال اي لو فوليوم. دابا غادي نشوفو ليغ في هاد البارتي هادي الثالثه ديال هاد لا فيديو هادي، غادي نشوفو ليغ لاتيرال اي فوليوم دان سيلندر دو ريفوليسيون. نشوفو كذلك حتى ليغ توتال. دابا هو عندنا ان سيلندر دو ريفوليسيون، ها هو اللي مهم. الامور اللي مهمه تنحتاجوها هو لو غايون و لا هوتور صافي. دونك غادي نبديو بليغ لاتيرال. غنديرو واحد المراجعه بسيطه. كنا شفنا في بريزم دروا، كنا شفنا بان لي لاتيرال هي لو بيريمتر دو باز فوا لا هوتور. حتى هنايا بالضبط لو بيريمتر دو باز فوا لا هوتور. اذا غنسميوها بي فوا اش. غير هنايا شنو هي هاد لي باز هادو؟ شنو هما عباره عن 110 ديسك. اذا لا كانوا 110 ديسك، اذا عارفين لو بيريمتر ديالهم شحال هو. لو بيريمتر دان ديسك هو 2 فوا بي فوا ار. إذا ها هو لو بيريمتر دو باز فوا اش. دونك l'air latéral d'un cylindre de révolution هو 2 fois P fois R fois H. R signifie شنو هو لو غايون، et H لا هوتور. P راه هي قيمة تقريبية تقريبا تتساوي 3.14، القيمة التقريبية ليها. l'air توتال غادي نرجع للبريزم دروا. في البريزم دروا قلنا بأن l'air توتال هو l'air latéral بليس 2 fois B. B شنو هي B؟ B هي
هي l'air de la base. Donc, إذا égal à L plus 2B. هاد B l'air de la base. نقدرو نكتبوها هاد B هادي هي l'air دي باس. صافي. دونك علاش تنقولو 2B؟ لأن عندنا دو باز. عندنا تنديرو داك المساحة الجانبية لي لاتيرال و تنزيدو لها لا باز الأولى و لا باز الثانية المساحة ديالها. دونك هنايا AL احنا شفناه هو 2 فوا بي فوا ار فوا اش. حنا نكتبو 2 بي ار اش 2 بي ار اش. راه ملي تنكتبو حتى شي رمز تعني في بليس 2 فوا هاد بي هي لي دي باز ياك. هاد لي باز هادو اللي عندنا لي دو باز سون دي ديسك. دونك حنا عارفين المساحه ديال لي ديسك هي بي فوا ار او كاري. ممكن نخليوها هكا، ممكن نديرو واحد التعميل هنا، نديرو واحد فاكتوريزاسيون. شنو هو لو فاكتور كومان؟ هو 2 هو بي هو ار. اذا نقدرو نديرو 2 بي ار فاكتور شنو يبقى لنا اش بليس شنو يبقى لنا هنايا؟ يبقى لنا ار. نقدرو نخليو هكا، نقدرو نخليو هكا. صافي. دابا بقى لنا لو فوليوم. بالنسبه نرجع عاوتاني البريزم دغوا. في البريزم دغوا قلنا شنو هو لو فوليوم؟ هو ليغ دو باس فوا لا هوتور. حتى هنا نفس الشيء. دونك غيكون عندنا بي فوا اش. راه قلنا بي شكون هي؟ دونك اذا بي غيكون عندنا بي ار او كاري المساحه القاعده، لان القاعده عندنا هنايا واحد القوس ان ديسك يعني عنده بي ار او كاري هي المساحه ديالو فوا اش هو لا هوتور. نكتبو فوا اش. وهكا نكونو عرفنا لير لاتيرال اي لير توتال اي لو فوليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله.